Bonjour les amis, j'espère que vous allez bien. كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير. اليوم فيديو جديد غادي نشرح لكم على البلان ترافاي، كيفاش نتعامل مع البلان ترافاي، كيفاش نديروا الانشاء ديال البلان ترافاي، وكيفاش نغيروا الاسم، وكيفاش نونجستريو ملي كنبغيو نصيفطوا الفيشي للمطبعة ولا لشي حد اخر. المهم اول حاجه كنديروا فيشي ان ولا كنديروا كنترول ان كنديروا كنترول ان ولا ان. فوالا ندير امبرسيون. هنا كنديروا سنتيمتر. هنا غنديروا فورما 21 على 22.7. هنا كيجيب لكم اونتر بارامتر. هنا غادي تشوفوا شحال كتبغيو، شحال بغيتو بلان طرافاي، واش جوج ولا ثلاثة. اون فوا كديروا جوج بحال هكايا ولا ثلاثة ولا أربعة تيتغير هنايا. الا خليتي واحد هنا مكيبقاش يبان لينا هذا، كيوليو ترونسبارون. ملي كدير هنايا بلان طرافاي 2 كيعطيك هنايا زعما واش بغيتيه من اليسار لليمين، بغيتي لي بلان طرافاي يمشيو من الفوق من الفوق لتحت، بغيتيهم يمشيو من اليسار لليمين، بغيتيهم من الفوق تاني لتحت، على حسب شنو بغيتو. هنا كيف قلت لكم ديك الخطره كنت شرحت لكم هنا ليسباسمون، هنا لي تاي، هنايا l'unité, l'orientation, هنا الفون بيردو. من بعد هنا غنديرو غير بلان طرافاي غير واحد وغادي نكريو ان دوكيمون. فوالا هذا هو بلان طرافاي ديالنا هنايا. ملي كتبغي تعرف العبار ديال بلان طرافاي، مثلا شحال عطيتي، نفرض نسيتي ما عرفتيش شحال عطيتي وبغيتي تزيد تاكد شحال عطيتي في العبار، كدير عندك ثلاثه طرق. هي كتجي هنايا كتكليكي على هادي بحال هكا، هي كتجي هنايا كتعطيك هنايا الفورمه اللي عطيتيها A4، ولا بار ديالها هي لارجور 21 ولا هوتور 29.7. كنرجع ولا كندير شيفت او. هذه الطريقه الثانيه شيفت او. الا كان زعما من الاحسن تقيدوا هادشي اللي تنقول لكم، حيت كنعطيكم لا باز ديال الاليستراتور. يعني واخا تقراو في لي زيكول بريفي، يعني ما يعطيكمش هادشي اللي تنقول لكم صراحه. يعني انا مني بحكم التجربه ديالي انني قريت وخديت ديبلوم، ملي مشيت للستاج يعني لقيت لا علاقه. يعني ما عطاوكش داكشي كامل، يعني كيعطوك غير شي حاجه قليله، وانا ما غادي نخلع لكم حتى شي حاجه، اكيد غنعطيكم كلشي. يعني اي حاجه غادي نحطها لكم هنا ان شاء الله. دونك نرجعوا للموضوع ديالنا. كيف قلت لكم هنايا الطريقه الثانيه كديروا شيفت او. شيفت او كتعطيكم بلان طرافاي، ولا كتجيو هنايا كديروا فورما دو دوكيمون موديفي لو بلان طرافاي. عندكم ثلاثه طرق. هي ديروا تكليكيو، وملي كتبغيو ترجعوا بلان طرافاي كتبغيو تحيدوا ليه هذا كديروا في، ولا كترجعوا هنايا بهادي. انا حيت غالبا كنخدم بالكلافي، يا كديروا في يا كتكليكيو على هاد اوتي سيليكسيون. نعاودوا الطريقه الاولى قلنا كتسيليكسيونيو على هادي ديال بلان طرافاي في، ولا كديروا شيفت او، هذه الطريقه الثانيه، ولا كديروا فورما دو دوكيمون موديفي بلان طرافاي كتموديفيو. بغيتو تغيروا الفورما هنايا عندكم فورما ديال لامبريسيون، هنا هذا لا افلام ولا لا فيديو، هنا لتحت عندكم فورما ديال لي سيت ويب. المهم حنا غالبا تنخدموا بالفورما ديال لامبريسيون اللي هي A4 A5 A2. المهم ان شاء الله من بعد غنشرح لكم هاد لي فورم ان شاء الله. هنا عندنايا ملي كنديروا شيفت او ديما كنرجعوا ديما ديبلاسمون كنكليكي على ليسباس و اون ميم طون l'espace و en même temps كنحرك بلا سوري l'espace وكتحرك بلا سوري. هنا بغيت نوريكم بلان طرافاي. عندنا هنايا فونيتر كتجيو هنايا بلان طرافاي، هاهي كتعطيكم بلان طرافاي الاول. حنا درنا غير واحد. الا بغيتو تزيدوا البلان طرافاي كتزيدوا من هنايا، كتزيدوا من هنايا بلان طرافاي. هاهي كاين تولي عندكم جوج ثلاثة
4 5. شوفوا نتوما على حسب شحال بلون طرافاي بغيتو، وملي كتبغيو تسبريميو كتسبريميو، كتسيليكسيوني على بلون طرافاي اللي ما بغيتوش وكتكليكي اوتوماتيكمون كتحطها. هاد الطريقه حتى هي بحال هنا، ها هي اوتوماتيكمون كتكريا لك هنايا. فوالا هنا بغينا نحطو السميه ديال مثلا نسميو هاد بلون طرافاي، البلون طرافاي الاول اللي بغينا نسميوه نديرو شيفت اوكي هنا، كنجيو هنا كتشوفو شحال بغيتو تخدمو فيه، شنو هو هاد البلون طرافاي اللي بغيتو تخدمو، مثلا فلاير تكتبو عليه فلاير، هاهي اوتوماتيكمون هنا هاهي كتكتب هنايا فلاير. نجيو بلون طرافاي لاخر كنعطيو السميه مثلا ديبليون باغ اكزومبل، هذا اكزومبل اللي كنعطيكم ديبليون اونطري، هاهي اوتوماتيكمون كطلع لينا هنايا في البلون طرافاي راه مكتوبه ديبليون. باش تعرف ملي كتبغي تصيفط الفيشي تونغوجيستري وتصيفطو للطباعة كيطلع ليهم هنايا ديالاش هادي فلاير، هذا ديبليون، هادي موني، هادي كارت فيزيت، وهنا كطلع ليهم كتكون مكتوبة السمية ديال باش من كل حاجة والسمية ديالها. فوالا هادشي اللي كاين، وغادي ندوزو لواحد القضية مثلا هنايا نامبورطيو شي لوغو كيما كان ولا شي ايماج، ماشي مشكل ايماج ولا لوغو لا مثلا ايماج ولا لوغو. هنا في هاد البلون طرافاي كنديرو شيفت او، عندنا هاد ديبلاسي كتسمى ديبلاسي، الا سيليكسيونيت عليها شنو كدير هي اوتوماتيكمون كتجرها مع الفوطو اللي عطيتيها ولا مع اللوغو اللي عطيتيها. فوالا هادشي اللي كاين. ومني الا نعاودو نديرو كونترول زد، ملي كتبغي ترجع كدير كونترول زد، غنعاودو نديرو شيفت او، انا غنسدها مني سيليكسيونيت عليها ها شنو دار ليا، جر ليا غير بلون طرافاي بوحدو، جر ليا بلون طرافاي بلا ليماج بلا حتى شي حاجه اللي داخل هنايا، اي حاجه داخل هنا كانت ما كتهزاش معاها الا لا سيليكسيونيتي عليها، عاد كتهزها بلي فوطو بلوغو ولا باي حاجه تكست، اي حاجه كانت داخل في بلون طرافاي كتجر معاها. كاين بزاف الطرق ديال بغيتي تكري اون بلون طرافاي، كتكريه من هكايا بحال هكا عشوائي، عاد كتجي هنايا كتقاد العبار اللي بغيتي بحال مثلا كارت فيزيت 8 على 5، هادي تا هي 8 على 5، نديرو شيفت او وكندير ديبلاسمون نجر حداها. هنا في حالة الا كان عندك شي بروجي انت شاد شي بروجي بغيت دير لهم اللوغو الكارت فيزيت بابيون تيت الانفلوب، كدير هاد الطريقه بحال هكايا، بحال مثلا سيليكسيونيت انا على البلون طرافاي ها هو اوتوماتيكمون هنايا غنسميه، غنجي ندير شيفت او غنسميه كارت فيزيت ريكتو اونطري، ها هو اوتوماتيكمون عطاني هنايا. كتجي هنا كتسميه حتى هنايا كارت فيزيت فيرسو اونطري، هاهي اوتوماتيكمون كتكتب لي هنايا، كتسهل عليك حتى الخدمه. كنجيو هنايا مثلا هنايا غنسميوها هادي بابيون تيت اونطري، هاهي كتكتب اوتوماتيكمون هنايا. هذا ما نديرو بيه، هذا نديرو بيه، غنكريو واحد اخر هنايا اللي هو انفلوب، نسميوه هنا انفلوب. انا كنعطيكم اكزومبل ملي كتكونوا شادين شي بروجي وبغيتو تخدموا، يعني كتحطوا كل حاجه كتحطوها السميه ديالها وكتخدموا عادي، يعني ماشي بحال فوتوشوب الا خاصك تحل باج وحده اخرى باش انك تخدم مثلا فلاير وتعاود تحل باج اخرى باش تخدم مثلا ديبليون. انا كنهضر لكم على هذا بروجي، مثلا شي بروجي ديال شي شركه، شديتو شي كوموند ديال شي شركه وبغيتو تصيبوا لها اللوغو والكارت فيزيت والبابيون تيت ومثلا انفلوب وفلاير وديبليون، يعني هادشي كلشي كتخدموه في هذا في دوكيمون واحد، يعني ما كتحتاجش انك تبقى كل مره تحل فونيتر وحده اخرى، يعني فونيتر وحده كتخدم بهذا الشيء كامل. الوغ هنا غنسميوها سمينا انفلوب اونطري، هيا اوتوماتيكمون كتبت لنا انفلوب.
فوالا انا غادي نشوفو لينا شي اكزامبل ديال كارد فيزيت ولا شي حاجه بحال هكايا. كارد فيزيت ديال نيت ديال سميتو مثلا هنا نحطو هاد اللوغو هنا. نوريكم غير اكزامبل. هنا غادي نقصو لينا لوباسيتي دابا 7%. هنايا اللوغو يجي امبورتي في البيرو. مثلا قالني صيفط كارت فيزيت ديالي هي هادي. هنايا غادي نديرو لالينمون. غادي نبدا ان شاء الله نشرحها لكم. هنا الفيشي انا كنوريكم غير اكزامبل باش نجبرو تخدمو مثلا شي بروجي، شديتو شي بروجي تخدمو بهاد الطريقه تجيكم ساهله مزيانه. انا عندي كارت فيزيت هادي ريكتو، هادي فيرسو كيف كتبت على قبيله، هادي بابيون تيت، هادي انفلوب. نبدا اكزامبل هنايا باش فوالا كيف كتشوفوا عندنا هنايا كارت فيزيت ريكتو، هنا كارت فيزيت فيرسو، هنا بابيون تيت، هادي انفلوب. هذا هي الاكزامبل اللي غنوريكم دابا. غادي نوريكم كيفاش تسجلوا وتصيفطوا الفيشي. كنديروا هنايا فيشي اكسبورتي سو. تلاحظوا معايا واحد القضيه هنايا. هنا غادي نسميو مثلا هذا بروجي، نكتبوا ليه بروجي 1 وغنسجلوه في البيرو. غادي نكسبورتي وندير اوكي. فوالا ها هو غنكليكيو عليه. شوف كيفاش طلع لينا هنايا في ملي سجلناه. طلع داكشي عشوائي ومخربق، ما باينش مزيان، يعني ما باينش فينا هي البابيون تيت، فينا هي هنا. شنو كنديرو هنايا في هاد الحاله؟ كنرجعو لهنايا كنعاودو نسجلو فيشي، كنديرو اكسبورتي سو، كنديرو هنايا utiliser le plan de travail، يعني كنديرو تو، كنعاودو نديرو بروجي 1 كنديرو اكسبورتي اوكي. فوالا هانتوما كيف كتشوفوا تقسم، يعني ولا كل واحد طالع بوحدو. كيف كتشوفوا هنايا هايا الكارت فيزيت ريكتو والكارت فيزيت الفيرسو وبابيون تيت والانفلوب. بحال هكا غادي هي الطريقه اللي غتسجلوا، يعني كل واحد غادي يتسجل بوحدو. هذه هي الطريقه اللي ديال باش تسجلوا الفيشي ويمشي مقاد ويمشي داكشي مزيان. المهم كنتمنى لا فيديو يكون من الاعجاب ديالكم، يكون استفدتوا منه. ولا عنده اي تساؤل يخلي لي في الكومونتير. اي تساؤل مرحبا، انا غادي مستعده نجاوبه. وان شاء الله نتلاقاو في فيديو اخر. يلا الله يعاون.